اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك فأنت مسدد للسباب بمنك فأيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة وأشد المعاقبين في موضع النكال والنقمة وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظمة اللهم أذنت لي في دعائك ومسألتك فاسمع يا سميع مدتي وأجب يا رحيم دعوتي وأقل يا غفور أثرتي فكم يا إلهي من كربتي قد فرجتها وهموم قد كشفتها وأثرة قد أقلتها ورحمة قد نشرتها وحلقة بلاء قد فككتها الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل فكبروا تكبيرا الحمد لله بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه ولا منازع له في أمره الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه ولا شبيه له في عظمته الحمد لله الفاشي في الخلق أمره وحمد الظاهر بالكرم مجده الباسط بالجود يده الذي لا تنقص خزائنه ولا تزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما إنه هو العزيز الوهاب اللهم إني أسألك قليلا من كثير ما حاجت بي إليه عظيما وغناك عنه قديم وهو عندي كثير وهو عليك سهل يسير اللهم إن عفوك عن ذنبي وتجاوزك عن خطيئتي وسفك عن ظلمي وسترك على قبيح عملي وعلمك عن كثير جرمي عندما كان من خطئي وعمدي أتمعني في أن أسألك ما لا أستوجبه منك الذي رزقتني من رحمتك وأريتني من قدرتك وعرفتني من إجابتك فسرت أدعوك آمنا وأسألك مستأنسا لا خائفا ولا مجلا
كتبت لجهلي ولك ولا الذي يرضى عني هو خير لي علمك بعاقبة الأمور فلم أر مولا كريما أصبر على عبد لئيم منك علي يا رب إنك تدعوني فأبلغك وتتحبب إلي فأتبتغض إليك وتتردد إلي فلا أقبل منك كأنني أتزول غلاك فلم يمنعك ذلك من الرحمة لي والإحسان إلي والتفضل علي بجودك وكرمك فرحم عبدك الجار فرحم جاهل فرح پس به بنده نادونت رحم کن خدا و جد علیه به فضل احسانک انک جواد کریم الحمد لله مالك الملك مجر الفلك مسخر الرياح خالق الأسباب ديان الدين رب العالمين الحمد لله على علمه بعد علمه والحمد لله على غفره بعد قدرته والحمد لله على طول عناته في غضبه وهو قادر على ما يريد الحمد لله خالق الخلق واسط الرزق خالق الأسباب للجلال والإكرام والفضل والإنعام الذي بود فلا يرى وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى الحمد لله الذي ليس له منازع يعادل ولا شبيه يشاكل ولا ظهير يعدد قهر بعزة العزة وتواضع لعظمة العظماء فبلغ بقدرته ما يشاء الحمد لله الذي يجيبني حين أنادي ويستر علي كل عورة وأنا أعصيه ويعظم النعمة علي فلا أجازي فكم من موهبة هدية قد أعطاني وعظيمة مخوفة قد كفاني وبهجة مونقة قد أراني فأثني علي عامدا فأذكره مسبحا الحمد لله الذي لا يرتك حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد صاحبه شکر خدایی رو که گدا رو از در خونش رد نمی کنه در خونش هیچ وقت بسته نمیشه ولا یا خیم و عاملو
آرزومندی رو ناامید نمی کنه. الحمدلله الذی یؤمن الخائفین و ینجی الصالمین و یرفع المستضعفین و یدع المستکبرین و یهلک ملوکا و یستخلف آخرین. الحمدلله قاسم الجباری مبیر الظالمین مدرک الهاربین نکال الظالمین صریخ المستصرخین موضع آجات الطالبین معتمد المؤمنین. الحمدلله الذی من خشیته ترعد السماء و سکانها و ترجف الارض و امارا و تموج البهار و من یسبه فی غمراتها. الحمدلله الذی هدانا لهذا و ما کنا لنهتدی لولا ان هدانا الله. الحمدلله الذی یخلق ولم یخلق و یرزق ولا یرزق و یطعم ولا یطعم و یمیت الاحیا و یحیی الموتا و هو حی لا یموت به ید الخیر و هو علی کل شیء قدیر. اللهم صل علی محمد عبدک و رسولک و امینک و صفیک و حبیبک و خیرتک من خلقک و حافظ سرک و مبلغ رسالاتک افضل و احسن و اجمل و اکمل و ادقا و انما و اطیب و اطهر و اسرا و اکثر ما سلمت و باركت و ترحمت و تهنا و سلمت على احد من عبادك و انبیاک و رسلک و صفوتک و اهل الكرامه و اهل الكرامه و علمک من خلقك. اللهم صل على علي امير المؤمنين و وصي رسول رب العالمين عبدك و وليك و اخي رسولك و حجتك على خلقك و آيتك الكبرى و النبأ العظيم. و صل على الصديقة الطاهرة فاطمة سيدة نساء العالمين و صل على السبتي الرحمة و امامي الهدى الحسن و الحسين سيدي شباب اهل الجنة و صل على أئمة المسلمين علي بن الحسين و محمد بن علي و جعفر بن محمد و موسى بن جعفر و علي بن موسى و محمد بن علي و علي بن محمد و الحسن بن علي و الخلف الهاد المهدي. حججك على عبادك و امنائك في بلادك صلاة كثيرة دائما. اللهم وصل على ولي امرك القائم المؤمن
والعدل المنتدى فوفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين. اللهم اجعل الداعي إلى كتابك والقائم بدينك استخلفه في الأرض كما استخلفت الذين من قبلك مكن له دينا الذي ارتزيته له أبدله من بعد خوفه أمنا يعبدك لا يشرك بك شيئا. اللهم أعزه وأعزز به فانصره وانتصر به فانصره نصرا عزيزا واغتال له فتحا يسيرا واجعل له من لدنك سلطانا مسيرا. اللهم أذن به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الأرض مخافة أحد من الخلق. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهلها وتذل بها النفاق وأهلها وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما عرفتنا من الحق فأملنا وما قصرنا منه فبلغنا به. اللهم المن به شعفنا واشعب به صدعنا وارتب به فسقنا وكفر به قلتنا وعزز به ذلتنا واغن به عائلنا واغن به مغرمنا واجبر به فقرنا وسد به خلتنا ويسر به أسرنا وبيد به وجوهنا وفك به أسرنا وأنجه به تلبتنا وأنجز به مواعيدنا واستجب به دعوتنا وأعتنا به سهلنا وبلغنا به من الدنيا والآخرة آمالنا وأعتنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤول وأوسع المؤتين اشف به صدورنا واذهب به غيظ قلوبنا واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم وانصرنا به على أدبك وأدبنا إلى الحق. آمين. اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله وغيبة ولينا وكثرة عدونا وقلة غدرنا وشدة الفتن بنا وتدور الزمان علينا وصلى على محمد وآله فإنا
على ذلك بفضل منك تعجل و به ذل تکشف و نصر تو اصبر و سلطان حق تو ظهر و رحمت منك تجلل و نام و عافیت منك تلب سنام رحمتك يا ارحم الراحمين.